بين سبورتس. اهلا وسهلا ومرحبا بكم الى سهرة الكبار وليلة الكبار. الاسبان يتراجعون، الانجليز يتقدمون، الطليان يتداركون، ويبقى الالمان هل يتواجدون؟ ليفربول اف سي ضد البافاري. البايرن ميونخ الكبير هوليود ينطلق في لقاء الامل للوصول لربع النهائي. الصافرة ايطالية هي للسيد دانييل اورساتو. مارتين ظفر للريتس، مارتين فاز، وفي مناسبتين كان قاضي مباراة المنشن، وفي المرتين تأهل البافاري. البايرن ميونخ بعد تعادل الذهاب 0-0 ينطلق من احصائيات ومن رقم مهم انه 68% على اليسار روبرتسون، رقم 32 ماتيب محوري. الفريق الالماني اللي يضغط بكرة ممتازة، والتسديدة الاولى من تياغو الكانتارا. الجيتارا الكانتارا يسدد اول كرة على مرمى الحارس اليسون بيكر. على فكرة ماتش الذهاب في دقيقة 90 ألابا يمشي بالعرضية خطيرة من تحت الجزاء، والكرة ليفاندوفسكي. جنابري والتغطية في الدفاع وبيروح الإصرار يلعب الفريق تينات. فماش تسلل وفما ليفاندوفسكي وش فما الحكم الإيطالي يقول العب. الفار قد يتدخل، وأول كرة وأول صنعة وأول فرصة وتتأجل أول فرحة. لم ينتصر بايرن أوروبيا على الليفر. ترجمة محصورة وسط الميدان، وبايرن يضطر على الكرات الطويلة من أجل ضرب فريق ايكاتان 2-0 وبنفيكا بالخمسة. 62 لما خسر فريق كولن في الجملة قطرة من قطرات وقطرات من بحر. راح صلاح لعب كرة طويلة، كرة المباراة لا فيرمينو، والكرة الأولى من روبرتو. كرة أولى من روبرتو، أول كرة لمصلحة ليفربول. البداية كانت نوعا ما حتى الكرة فرصة مش ساديو جول 1-0 لليفربول. الحمراء برجالها مقلق بايرن في مئوية مباريات نوير، يبصم على هدف التيرانجا السنغالي 1-0. ليفربول في وضع قوة، ليفربول في وضع امان، يرجع بالكرة بامتياز. نوير يخرج ويغلط والكرة والشبكة فارغة، يرفع الكرة بين المدافعين بين اللاعبين. ساديو ما يضيعش كرة عمره، كرة المباراة واحدة في الشبول. زعيمهم ليفربول في الانتظار يمشي ليفاندو. ليفربول افضل، بايرن تايه، والكرة من صلاح يخلصها من نار. يراهن احد على تاهل مانشستر وفعلها البيج. زعيمهم ليفربول في الانتظار يمشي ليفاندو. ساديو يا معذبهم يا معقدهم. والثاني عملوها هما اللي معروفين بها، لم تنتهي بعد قمة استاد الاليان. الهولندي الطاير رقم 4 الرايع المناف الان باش تعطيك حلول يا ريبيري. يمشي فرانك ريبيري اخرى عن طريق الليفر. ساديو باش يخلص بالثاني، ومانويل نوير يقول كفايه. مانويل نوير يوقف كره خطيره جدا لمصلحه الليفر. ليفربول من روبرتسون. ساديو منور اليوم، ساديو يلعب بشكل ممتاز ويرجع الكره العملاق نوير. كره قتل عن طريق الركنية الراسية ونادي بايرن ولا شوط على المرمى. فرصة الثاني، جنابري يقرب، جنابري يدخل، جنابري عرضية واصعب الكافيتيريوس. يلعب الكرة رودريغيز بعيدة برشا، بعيدة تحط الكرة من ريبيري، يلعب كرة على منطقة الجزاء، واحدة في الاختيار بتاع جول. ليش وقبله الملك كيغان. هنا خطيرة التعادل للبافاري. الألمان يا السادة لا يستسلمون. 1-1 في أول كرة، 1-1. جنابري يلعب ومن غيره ينقذنا، من غيره يسجل الهدف هو بولندي، هو روبر ليفاندوفسكي. هدف التعادل في كرة مباغتة، كرة يتضرب بها دفاع ليفربول، كرة طولية. شوف الكرة فما تسلل ما فماش. فان دايك يكسر الاوفسايد، تمشي كرة جنابري أول مرة يهرب. خاطر الإنجليز في الكرة الثانية عن طريق البولندي يخرج اليسون. تمشي كرة عن طريق الكينج، يلعب الكرة الكينج وفي تسلل الكرة عن طريق دافيد ألابا. هذه هي الكرة عن طريق دافيد ألابا. فرانك ريبيري يهرب ريبيري على القائم الثاني، خطيرة بعيد جناب، خطيرة. فماش تسلل، فما الثاني، فما الهدف الثاني. ضاعت الكرة ليفاندوفسكي. هيك الغزرة للمساعد يا ليفا، هيك النظرة اللي سرقتها على يمينك يا ليفا، ضيعت توازنك يا ليفا. يا ليفا ومنك يا ليفا، هذه مذيعة. تمشي مرة أخرى ريبيري قداش عمرك؟ مازال يضرب ريبيري.
الفرنسي يصنع فرص ويصنع محاولات، كان احد ابرز والربع يمشي بالكره الكافيتيريوس، خماس على القائم الثاني، ترجع الكره جيمس مينير، اخطاء واختيره من ليفربول، 62% الاستحواذ، كان لافضليه الفريق الالماني على المرمى، 2-1 لمصلحه ليفربول. هذا يعني انه من الكره الوحيد 1-1، الكره في الثنيه والثاني في الطريق. الماضي ضد الاندلسي اشبيليا 0-0، يعني المره 26 في والربع يمشي بالكره الكافيتيريوس، خماس على القائم الثاني، يمشي ينطلق من صلاح، صلاح فرصه الثاني، صلاح والفرصه والحارس مانويل نوير قال لا، مانويل نوير، ترجع الكره جيمس مينير، اخطاء واختيره من ليفربول وفرصه الثانيه، الثاني ليفربول، كره من صلاح، ليفربول يمشي مينير والثاني يمشي جيمس مينير وبرشا تيكي تاكا عالميه، اين الراسيه؟ عمل 14 انتصار و3 هزايم في الهدف الثاني، قد يقضي على الاحلام، خطيره العرضيه، 14 سنه وكبيرهم 17، والشبان نتاع الجراندي اياكس. ترجع الكره مره اخرى، هو الكره ترجع، يمشي بالكره جنابري، هي جنابري عرضيه الثاني، فرصه خطيره وكره قريبه. انا ما اقول لكم فيما اسلفت الذكر انهم الالمان، والانطلاق على هجمه ليفاندوفسكي يدخل والكره ترجع، خايف برشا والكره ترجع مره اخرى. هذا طبعا جيمس مينر، كرة من جاين، هدف في كل شبكة، تمشي الكرة على القائم الثاني وخطيرة جدا، والحارس مانويل نوير، كرة على ماتيب كاد يسجل هدف للانتصار وهدف للتاريخ، خطيرة جدا من ماتيب، فرصة قتل المباراة. فان دايك تمشي الكرة بالراس، يطلع فان دايك يضرب الثاني، فان دايك بايرن، الهدف الثاني من الأحمر الإنجليزي، الهدف الثاني للأحمر الوهاج، ليفربول هاج، والكرة في الثاني كما ذكرت لكم، فان دايك حط على راسي وأنا نتصرف، أنا البرج العالي، أنا السد العالي، أنا التوريفيل، أنا البيج بان، أنا برج بيزا ولكن لست مال، أنا واقف على الصين واحد، فيرجيل يسجل الثاني الأهداف كيلكم عليها بعد صلاح، والكرة خطيرة وعودة من التسلل، سجل الثاني، فرصة للثالث والكرة ترجع. خلينا شوية حماس، خلينا 20 دقيقة، خليني نحكي على الألمان، خليني نعبر بالألمان، خليني نتصور عودة الألمان، كرة على اليسار، تمشي التوزيعة، ما زالت المباراة فين؟ في كتفه، في ساقه، في ركبته، في فخذه السليمة، والكرة ترجع صلاح وفرصة الهدف الثالث. يا صلاح لم يمكن ماني من الثالث، صلاح رفض أن يعطي كرة الكون. 10 سنة ترجع كرة صلاح والثالث، والهدف الثالث عن طريق التيرانجا السنغالي، يسجل دوبليت ساديو ماني، صلاح بالمقاس، صلاح بالراس، يحط الكرة للراية ساديو، وكوفاتش أوروبا صعب عليه، ب3-1 ليفربول يصعد لدور الثمانية، انتصار مستحق، انتصار الأفضلية وانتصار الجدارة. شوفوا ريجي صلاح في الاسيس، صلاح ولا اروع، والمتابعه ولا اروع، والثالث في شباك برسمي وفرحه انجليزيه هنا في قلب الارينا في منشن. ليفربول ينتصر 3-1 على بايرن منشن بعد شوط اول متعادل 1-0 عن طريق ساديو ماني، تعادل بالاون جول والنيران الصديقه، هو امامك ماتيب. وفي الشوط الثاني لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.